اللهم صل على محمد وآل سيدنا محمد. اخوان، اليوم تصويرنا الظهر، الساعة طيارتنا الساعة 1:10، هسه الساعة 1:45، صح؟ صح. شوف، راحت راحت، ما شاء الله. شوف، تبين ان شاء الله، ان شاء الله تبين. طبعا عندي ضيف اليوم، خل اشوفكم الحمر، اشوفكم الضيف السبع. طبعا مو ضيف، هو السبع، هو يطير لي اياهن الظهريات لان دوام عنده الصبح. شوف اخوان، صلوا على النبي، شوف السرعه، شوف الجيش، شوف الجيش، جيش والله جيش. شوف شوف، ماكو فرق اخوتي، احنا ما نعرف الدنيا ظهر صبح، طيور تمشي. شوف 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 شوف، راحت. هسه اشوفكم السباعي اللي وياي البطل. راحت. راحت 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 راحت. الصلوات على النبي. راحت راحت. كابتن غيث، خلينا نصور كابتن غيث اليوم. طبعا انا شويه استحي من الكاميرا. كابتن غيث، جاهز؟ جاهز. okay. السلام عليكم. سلم على الكل، على كل المتابعين. عليكم خاص ناس. شوف، هذا كابتن غيث يقول هاي لعيونكم ولا طيور. شوف غيوتي، انا احسن من عندي. شوف هاي، شوف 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 شوف، شوف. غيوتي صفر، انا ما اعرف الصفر، استحي. شوف راحت. شوف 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 شوف، ابطال والله ابطال. بالصيف ونستنا، وبالشتاء هسه تونسنا. اربع جهات، يمنى يسرى عدل قبل، كل المكاكيف اخوان، والحمد لله والشكر، بفضل الله الدايات فقست، الحمد لله والشكر. انا وعدتكم اصورهن، وان شاء الله اصورهن لكم، والله ما ناسي، بس خلي تصير لي فرصه اقدر حتى اصور لكم اياهن ان شاء الله. شوفوا راحت، شوفوا راحت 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 راحت. نقرب، هي هناك. شوفوا راحت، دورية عندها، دورية تفتر منها وتروح منها، تفتر منها وتروح منها، تدور حرشة، تدور لها جوقة تجيها تخبطها، واحد اثنين ثلاثة تطب بيها. شوف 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 شوف، صلوات على النبي. شوف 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 شوف، خربطت، سمع الصوت. شوف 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 اخوان، شوفوا شوف شوف الحركة، هاي حركة غيث تحبها. اي والله. شوف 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 اخوتي، شوف صار لها قريبة الساعة قام يصير. واليوم ان شاء الله فوز المنتخب العراقي على المنتخب القطري يا رب، ان شاء الله فوز عراقي باذن الله، 1-0 لو 2-0، اي 1-0 لو 2-0 ان شاء الله، حتى تصير فرحة فرحتين وتونس. راحت. اي صلوات على النبي. مش راحت، ما طير لها عم، احنا ما نريد اخي وقعوا والله، اخي وقعوا هاي طيروا. شوف اخوان، الطير الزين يطير كل وقت، صبح ظهر عصر يطير، بس تبقى عليك انت اكله صح، اهم شيء الاكل. انت بدون اكل لا تقدر تلعب طوبه، ولا تقدر تمشي، ولا تقدر تفكر، ولا فد شيء. تكرمون الحيوان هم نفس الشيء، يقول لك اكل اكل اريد اكل، انطيه اكل خليه ياكل، ومي شبعه، مكانه نظيف، يطير. شوف اخوان، شوف شوف شوف، صلوات على النبي. هسه الطيور فقست الحمد لله والشكر، البارحة كلن كملن بإذن الله، نجهز لكم إن شاء الله بإذن الله الواحد الأحد، التوفيق من رب العالمين إن شاء الله. نجهز لنا. الشهر الثالث، بالثالث راح يطلع. حتى الشهر الثالث ان شاء الله الفرخ يكمل، لو نهاية الثاني. شوف اخوان، شوف اخوات هذن هاي نفس الدايات اخوات. نشوف راح صلوات هاي تعود نصور الدايات للمتابعين دللون. ان شاء الله حبيبي. عبرت راح تجيب سمك. اي شوف هون ما شاء الله. بعد شوي نسويها، لا بالكاميرا بعدين تبين. شوف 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 الزواجل، والله زاجل عبالك سرعة زاجل. يذكرني من اخوي كان يطير الزواجل، عنده فكه بالتدريب نفس الجناح نفس السرعة. شوف راحت. جاي نرفع ايدنا ان شاء الله تبين ورا العمايرة. هذيك. طير والله؟ والله العظيم. يلا عافية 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 عافية. وين؟ هو هيك يريد الزلم، هو هيك. وين طير وين؟ خلي اصور للمتابعين. ان شاء الله هيك والله. لا خلي يطير كثير. عافية عافية، خلص اصور للمتابعين. تمام. وين ال ذيك ولا ما صار. اخوان شوفوا خلي اشوفكم هذاك الحرب مالتي. هذاك الحرب مالتي، طبعا انا جاي بس انتظر يطير لان هو شوف راحت لها راحت لها راحت لها راحت لها راحت لها، شوف راحت لها اخوان، راحت لها راحت لها راحت لها راحت لها. اي صلوات راحت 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 عليها. لا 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 شوف راحت عليها، خبطتها والله خبطتها. يا الله لا لا لا, لا. خلي حتى تصير ونسة للمتابعين، الكل يتونسون. هذه مالاتي. هاي الغربة عفوا مالت الحروب. رجعت لها رجعت لها رجعت لها رجعت لها، راحت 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 عليها راحت. لا لا ترجع مثل الزاجل. هذيك صار ساعة يم تفتر والله كانت. راحت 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 عليها والله هالمرة. يا الله كانت طيوري تخربطت. هاي مال ودنك وهاي عليها والله غيث. لا لا يا الله لا تفرط عليها. اي راحت راحت عليها. بعد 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 ان شاء الله تشوفون. شوفوا شوفوا. ارجعي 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 عدي. راحت له راحت له راحت له راحت له راحت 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 راحت. اي جت عليها خبطت والله. يا الله قدام المتابعين. فري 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 فري. اي طيوري خافت قامت عالي. شوف شلون مالتي راحن عليها، شوف مالتي نصت. انا جاي راحت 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 عدل عليها والله. لا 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 السرعة شوي كانت عالية. اي والله. شوف طيوري وين راحت كابتن. طيوري صعدت، هوا طيورة راحت ما ادري وين اختفت، ما ادري. هذيك طيورة، طيورة هذيك.